الزوج المرحومة ام غسان او حنان المراكشيه في اول ظهور كيطلب من المتابعين ديالها انهم يتسامحوا معها ويمحيو تصاورها ويدعوا معها بالرحمة والمغفره. يعني شي حاجة مع حنان الله يسامحنا وعلاه، الله يرحم لكم الوالدين، الله يرحم لكم الوالدين. اللي عنده شي فيديو، شي تصويره، شي حاجة يمسحها، الله يسهل عليكم، الله يكمل لكم ما نويتو. الا بغيتو اللي عزيز عليه دعي معاه بالرحمه، دعيو معاه بالرحمه، الله يرحم لكم الوالدين، دعيو مع حنان بالرحمة مسكينه. حنان انا ما غاديش نقول لكم على شي حاجه، كلشي تيعرفها وكلشي هو هذاك. الله يرحم الوالدين، دعيو معاه بالرحمه. اللي عنده شي تصويره، شي فيديو، شي حاجه، الله يرحم الوالدين، شي ما باقي شفتش مسحوا هذاك الشيء. الله يسهل عليكم والله يرحم لكم الوالدين، دعيو معاها بالرحمه. اللي ما باش يدعي معاها، المهم هي تصاورها وهذاك الشيء. الله يرحم لكم الوالدين اخوتي، انا مزوق فيكم، راس مالي حنانه، امي وبا واختي وصاحبتي وكل شيء.